هل تستطيع التفريق بين الحقيقة والخرافة؟ لنرى، هل الذكاء الاصطناعي يمكنه إصلاح الأجهزة الإلكترونية ذاتياً؟ اشترك في القناة الآن، واكتب إجابتك في الملاحظات لتعرف الإجابة الصحيحة. الإجابة الصحيحة هي خرافة، لأن لا يستطيع الذكاء الاصطناعي إصلاح الأجهزة بدون تدخل مادي من البشر. هل توقعت الإجابة؟ اكتب رأيك في التعليقات. لا تنسى الإعجاب والاشتراك لمزيد من التحديات.